الاخوه، تبارك الله عليكم، نتمنى كلشي يكون بخير. غادي خوتي بطلب من بزاف ديال الاخوه، فقال لك عطينا الفرق ما بين الاتومو جوج والاتومو الان. فمجموعه ديال التخيرات، لان خرج دابا الاتومو جوج، فتبارك الله يعني نفد في السوق، فطلبوه التجار، وحاولت الشركة انك جميع المناطق ديال المغرب تصيفط الاخر، لان جات واحد ال quantité محدوده، يعني جا واحد العدد محدود، فحاولت انها تصيفط للشمال، الجنوب، وتبارك الله كما كتشوفوا المغرب كبير، الشرق، الغرب، فحاولت ان تفرق السلعة ديالها. فكاين الناس طلبوا quantité كبيرة ولكن وصلتهم غير واحد ال quantité محدوده. علاش؟ لان الشركة خصها تحافظ على ال client ديالها و surtout على الناس اللي كيديو بالجمله. فخوتي، الفروقات اللي كاينه ما بين الاتومو جوج والاتومو العادي فعده فروقات. اولا، من بين الفروقات اللي لاحظت ال RAM. فإلا لاحظنا المعالج فنفس المعالج، فالمعالج اللي كاين عند اتومو الواحد هو المعالج اللي كاين عند الاتومو جوج، هو ال ALI 2661، يعني المعالج هو المعالج، ولكن ال RAM هذا 2 جيجا في ال RAM، هذا راه 4 جيجا في ال RAM، هذا 4 جيجا في ال RAM و DDR 4، يعني داكشي علاش كتلقى السرعة يعني في الاخر. فحاولوا على ال télécommande انكم ما تزربوش، راك فاش كتبرك جوج بركات راه ما شاء الله راه كيتعامل معاه بواحد السلاسه، بواحد الطريقه، يعني الاتومو جوج سريع على الاتومو واحد. هذه الاولى، هذا الفريق الاول. الفريق الثاني اللي مهم هو سميتو هو ال serveur اللي جا فيه. هذا فيه نفس ال serveur، غير هذا جا مدمج ب 15 شهر ديال SP 1، هذا جا مدمج بال serveur ديال ال Forever Pro 24 شهر، يعني هذا 24 شهر وهذا 15 شهر. غير هذا فيه ال SP 1، يعني ال S باش تفرقوا، ال SP 1 هو اللي طالق ديك القنوات ديال سكاي، سكاي المانيا، سكاي بريطانيا، وسكاي ديال ايطاليا اللي كاينه في الهوتبيرد. باش تعرفوا، كاينه سكاي ايطاليا كاينه في الهوتبيرد، الهوتبيرد 13، السكاي ديال المانيا كاين في الاسترا 19، والسكاي ديال بريطانيا كاين في الاسترا 28. donc هذا طلق القنوات كاملة ديال اللي كاينين في الاقمار. هذا يعني زادوا فيه ذاك الخاصية ديال ال SP 1، وال SP 1 راه كتشوفوا راه داير الثمن. بالنسبة للتطبيقات كذلك، فحتى التطبيقات فكاين اختلاف في التطبيقات. هذا غادي تزاد لواحد التطبيق ديال الفليكس، يعني ديال الافلام. واش غادي تزاد لهذا؟ ربما يقدروا يزيدوا فيه الفليكس، يعني ما كاينش اختلافات بزاف في التطبيقات. فشوية دي هذا كان كيجيب الام اي تي في، هذا ولا كيجيب ديما لايف، يعني هذه الاختلافات اللي كاينه. بنجيو للويفي. الويفي هذا ما كانش كيجيب الويفي، هذا كان كيجيب الويفي، هذا كيجيب الويفي، هذا فيه wifi intégré، يعني تقدر تكونيكتا مع الانترنت بال wifi ال intégré. هذا ما فيهش ال wifi intégré، خصك تشري له هذا الويفي، هاد ال clé wifi اللي كتكون خارجيه. هذا لا، هذا ما كيحتاج. بالنسبة لل RJ 45، ال RJ 45 يعني الكابل ديال الانترنت. بالنسبة لل télécommande كاين اختلافات في ال télécommande، ولكن ال télécommande هذا راه تخدم لهذا، وال télécommande هذا ما جربتهاش بحال، ولكن 100% تخدم له، فهمتي؟ يعني ال télécommande ديال الاتومو جوج راه تخدم الاتومو واحد، ولكن ديال الاتومو واحد ما جربتهاش الاتومو جوج. بالنسبة لل tuner فنفس ال tuner اللي هو DVB S 2 X، tuner جد ممتاز، حساس. يعني راني عطيتكم ذاك النهار، يعني علاش مثلا بحال هذا كان شي مرات كيوقع في ال boot، ففاش كيوقع في ال boot فعرف بان كاين خلل في ال tuner، يعني كاين خلل هنا. باش بنادم اللي ما كيعرفش ال tuner، كاين خلل هنا، يعني عرف بان السلك مقطع او السلك داخلو الماء او السلك فيه شي masse او الراس فيه شي لعيبيتيكا كما كنقول. هذه من ناحيه. شنو اخر اللي غادي نقدروا نزيدو؟ بالنسبة لل Dolby Digital Plus، يعني دعم يعني الدعم ديال الاخر كنظن بجوج فيهم. بالنسبة لل H 265 بجوج فيهم، ال HEVC يعني بجوج فيهم. يعني الملاحظات الاخرى، الصوتيات تا هما فيهم الصوتيات، الترجمة نفس الترجمه، يعني الترجمات يعني تقريبا ما كاينش شي اختلاف. كيدعم ال VIP، كيدعم ال VIP، يعني الكودات ديال ال VIP. تقريبا هذه هي الفروقات اللي كاينه. زيد الفرق ديال الحجم، فالاتومو هذا كان كبير والاتومو جوج فجا شوية مستل، يعني صغير، فإلا كتلاحظوا شوية مستل. الاتومو الواحد فكما كتعرفوا تفقد من السوق. واش غادي يولي يخرج؟ ما تقدرش تعرف السياسة ديال الشركه، تقدر تخرجوا ولكن غتخرجوا في نسخه واحدة اخرى غتسمى الاتومو ثلاثه. بالنسبة للناس اللي كيقولوا هذا. يعني قريب يتسالى من السوق، فكاينه دفعه ثانيه. يعني تواصلنا مع الدراري ديال الشركة ديال الايكولانك، فكاينه دفعه ثانية من دابا واحد 30 يوم، فغتكون دفعه ثانيه، يعني غادي يكون متوفر في الاسواق المغربية ان شاء الله. صافي، تقريبا هادشي اللي كاين. بالنسبة للازرار، هذا ما فيهش الازرار، يعني ما فيهش ازرار. هذا فيه جوج ديال الازرار الفوق، الا كتلاحظوا راه كاينه الفوق، يعني حتى هذا يعني من بين الاختلافات اللي كاين. صافي الخوت، الاختلافات انا غادي نعاودها: wifi intégré، ما فيهش wifi intégré، سميتو جوج ديال les ports ديال USB في هذا، هذا ما فيهش جوج ديال les ports ديال USB. 15 شهر ديال ال Forever SP1، هذا 15 شهر ديال ال Forever، 24 شهر ديال ال Forever Pro. هذا كيجي بال MI TV، هذا كيجي بال Dima Live. هذا غادي يتزاد له ال Flix، ربما حتى هذا يتزاد له ال Flix. نفس tuner، 4 جيجا في ال RAM DDR 4، 2 جيجا في ال RAM DDR 3. المعالج ال ALI 2661، ال ALI 2661، يعني ما كاينش فرق في المعالجات. معالج كنظن ممتاز، هو اللي كاين في ستارسات 200، هو اللي كاين في ستارسات 220. صافي خوتي، هادشي هادي هي الفروقات اللي كاينه. اجهزة زوينه، ممتازه، يعني والدليل على هذا الشهرة ديال الاتومو اللي داها. الفريق الثالث، يعني الفريق الاخر هو الثمن. هذا كان كيلعب ما بين 800 850، هذا كيلعب ما بين 900 950 درهم. كنهضر على الناس اللي خارج برا ديال كازا، الناس ديال كازا ربما الثمن قل. تبارك الله عليكم.